Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. هاي اول شيء save تيطلع صوتي منيح. بشورة كيفك؟ ايه منيح. انت؟ شو عندنا هون؟ والله نحن هون السوبر ماركت اسمه Only Fresh Market، 24 ساعة بالاسبوع، 7 ايام. Solution حلوة، عندنا fresh meat بلدي كل الوقت 24 ساعة بالنهار. عندنا اغراض موجودة بالسوبر ماركت كلها موجودة عندنا، اسعارنا كثير حلوة، تواجدنا على اوتوستراد ضبيه هين كثير، توصلوا لعنا بسهولة. 24 24 24 24. هلا بتعرف الكورونا اوقات التسكير بيبقى بكير شوي، بس نحن normally 24 24. Plus عندنا fresh vegetables، عندنا فرن وسناك ومطبخ Only Kitchen. عن جد شيء غير شكل. Thank you. كمان كله organic ما هيك؟ عندنا organic كمان. اغلبية الاغراض organic، organic، keto، vegan، كل هالقصص. Plus عندنا براد charcuterie كثير حلو، وعندنا جبنه ولبنة طازة على طول. اسمه Only Fresh، اسم على مسمى، وعم نجرب قد ما فينا نشتغل بقوة مشان نقدر نخدم زبوننا the best way possible، بال service، بالاسعار، بكل شيء بيجي. انا عم لاحظ اسعارك منا كثير يعني normal، يعني طبيعية. ايه اسعارنا طبيعية، exactly، اسعارنا طبيعية. بس يعني اسعار التليفونات غليوا. خلوا تليفونكم بايدكم وشوفوا من انا خبيته بجيبتي صراحة. خلي تليفونك بايدك احلى ما اكسره. رح نشوف هالمقلب. تليفونك بايدك. خلصت؟ ولو هالقد بتطول؟ استاذ هالقد بتطول؟ لحظة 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 لحظة، وقف كل شيء. المدام شفناها على الكاميرا هي اللي ربحت. مبروك مبروك، Only Fresh بقدم لك هدية قيمة، بس بدنا منك تبعتي هاي على الشركة، please. يا ريت تعطيها الرقم لتبعت هاي. يا ألف مبروك. Merci merci. ما انا بعت لكم رقم المدام ربحت يلا يلا. شو مش ماشي هيدا؟ بعطي على هيدا الرقم. ارمي هذا الرقم ما بأثر. هيدي عندك. ما حدا عم بيرد، ما حدا عم بيرد. لا بدك تبعتي هاي، بعتي هاي. Okay wait. Okay. بس يردوا قولي لي، لازم دغري يردوا، هن التليفون بضل بايدهم. شو؟ بعد؟ ما حدا عم بيرد. Wait شو؟ ما حدا عم بيرد. سكري. تيني لقلك، تيني لقلك. أنا بقول لك ليه ما حدا عم يرد؟ تفضل تفضل. بعتي لهم هاي؟ أكيد. ألو، ما أنا ما قلت لك ما قلت لك خلي التليفون بإيدك؟ بعتت لك على الواتساب هاي، ليه ما بعتت لك هلا على الواتساب هاي؟ بعتي له ولا ما بعتي؟ أكيد أكيد. إيه وديت لك، وديت لك، بعتت لك على الواتساب هاي، ليه ما عم بترد؟ قربي شوي من لك، هي بس تبعت لك واتساب انت ليه ما عم بترد؟ عم تسود لي وجهي مع الزبونات. بس احكيك انا ليه نبرتك عم وطي صوتك بس احكي معك، انا بس اقول لك بدي يبعتوا الزبونات هيك، قلت لك خلي التليفون بايدك انت ما عم تقنع، ما تجنني. يقطع عمرك تليفوني، ما عم برد، يقصف عمرك، يلا على صباحك. ما رد. لا انت جنيت، لك ما عم برد، ما عم برد. 10 مليون حق التليفون. لا واللي ما تجنني. طول بالك شو؟ مرتين قلت له خلي التليفون بايده ما عم بيخليه. هلا بتجيب لي تليفون غيره، هلا بتجيب لي تليفون غيره، شو فهمت؟ لا لا روق شوي، انا قلت له خلي التليفون. شغل على التليفون، انا شو مفكر يعني؟ الصبح. لا لا طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك، هذا التليفون بدلناه، انا وعدته خلي التليفون بايده. هلا هلا هن عم يصوروك هونيك اجى كميل. انا تليفوني مدام، نحكيك واحد كمان، هلا تليفوني. بدنا منك تقولي hi bye. خلي تليفونك بايدك. هلا سنعيد سوا، خليك عالهوا وسهار سهار للصبح، خليك وحدار حدار ضرب وطالع فيك، تعيش وتاكل غيرها، تعيش وتاكل غيرها وبتنعاد عليك.